تعبانات جايات من السبي والوجنات صارن بلون العبي. يا زينب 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 يا زينب. ايدك ايدك يا زينب يا زينب، ارفع ايدك لا تلطم لا تلطم. يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب. ويلي تعبانات عمت عيني عليك، والاحبال شو مسويه بديك. تعبانات عمت عيني علين، والاحبال شو مسويه بايدين. ولين اقعد يا ولين، ولين اقعد يا ولين، شوف الصوت شو مسوي بعبي، شوف الصوت. ويلي هاي شلون حيرة يا اهل المرجلة تجمعون، تشتكي من كربلاء. هاي شلون حيرة يا اهل المرجلة تجمعون، تشتكي من كربلاء. يا زينب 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 يا زينب. اسمع يا ابن امي مهضومة جيتك، يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، راح نخاك تقعد لريتك، تظل مطروح جاشن حميتك. حسين ابويا يا ابن امي يا ابن امي يا اخويا، يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاف تقعد لريتك، تظل مطروح جاشر يميتك. يلا شباب يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، تظل مطروح شاشر يميتك، تظل مطروح شاشر. خويا خويا حسين ذاعت حميتك، مولاتي ليش تحلفين الحسين بحميتك؟ خويا حسين ذاعت حميتك، خويا حسين علي علي قوم وشوف هي شو مسوي التعب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب. يا زينب يا زينب تحفظكم زينب، يا زينب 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 يا زينب. الله يا ابن امي مهضومة جيتك، مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، راح نخاك تقعد لريتك، تظل مجروح جايشر يمينك، مجروح جاي يا علي، تظل مجروح جايشر يمينك، ويا حسين بداعت حميتك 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 حميتك. قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب. يا زينب يا زينب يا زينب. قوم اقعدني خويا حسين، قوم اقعدني وكل عباس مو انت عمي عمي عمي. هالقصيدة لخادمك الحبيب. يلا يا خويا حسين قوم اقعدني كل عباس مو انت عمين، خلي يقوم يعدل شيلين شيلين شيلين، خلي يقوم يعدل شيلين. هملهن ما يلهملهن، هملهن ما هملهن ما يلحمل يا زينب هاي كله ردت يا القمر سوف ياي، كله تعب هالسفر زينب هاي، كله ردت يا القمر سوف ياي، كله تعب هالسفر يا زينب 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 يا زينب. ولي عند عتاب ويا الكفلني، عند عتاب ويا الكفلني، يرضى بهاي واحد يطقني، عند عتاب ويا الكفل، عند عتاب ويا الكفلني، يرضى بهاي واحد يطقني، من الصوت يوجعني مدني، من الصوت يوجعني. واحد يطقني يطقني يطقني، من الصوت يوجعني مدني، من الصوت يوجعني. بعد شنو؟ من الصوت يوجعني متني، ظل الطير يخفى على وني، ظل الطير يخفى على وني، حق عليه الا خلي يلحق علي انا ادري، دمه جامد عالصبي حق عليه، كله خلي يلحق علي انا ادري، دمه جامد عالصبي. يا زينب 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 يا زينب. يا اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني سبية، اخويا حسين كلفة علي، الناس تقول عني سبية، من الأحبال توجعني دي، من الأحبال توجع دي، أو همتني بنيتك رقية، همتني بنيتك رقية، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة. يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب، وين مواقف سحرة زينب؟ زينب يا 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 زينب صوت الله. يا اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني سبية، من العبال توجعني ايدي ايدي ايدي، او همتني بنيتك رقية، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة. يا زينب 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 يا زينب. اسمع اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني سبية، خويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني سبية من عباد توجعني بيا من عباد تصيح صيح من العباد توجعني بيا من عباد فد وليدك من عباد توجعني بيا وهمتني بنيتك رقية هضمتني بنيتك رقية فرض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام وهي ميتة ميسرة بر الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام وهي ميتة ميسرة. يا زينب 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 يا زينب. اسمع مهمومات ردينا ليكم. اكو لطمه مال واحد مكسور، اريد احكي لطمه مال واحد مكسور ومهموم. عيش ويا زينب عيش، شايف من يموت لك عزيز وتروح تزوره بالأربعين شلون تركض علي والله. هيك زينب مولاتي اللي بروحها من على الناقة عمت عين عليك مولاتي. خويا ابو علي طقاني جد ابوي خويا، قلها ما ابي رقيه ما ابي رقيه ليش الضعن ما ابي رقيه. خويا زينب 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 ليش الضعن ما ابي رقيه، والله عزيزتي وتعين علي بيانوية بيانوية ظلت بنيتي بيانوية. مهضومات ردينا ليكم نساوين وحقنا عليكم، مهضومات ردينا ليكم نساوين وحقنا عليكم، بس انتم اخويا شبيديكم، بس انتم اخويا شبيديكم، مشتاقات نسمع حكيكم، مشتاقات نسمع على علي بس نسوان جينا يمكم يا اخوتي والرضعان بلوى بيهم بلوتي بس نسوان جينا يمكم يا اخوتي والرضعان بلوى بيهم بلوتي. يا حسين يا حسين صيح يا حسين يا حسين على عني يا حسين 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 انت حنين انت منن، يا حسين انت حنين انت منهنا، واحنا فقرة وحيل نهوى البيمة عنا ابويا ابويا. يا أدون زينب تقول قبل كانوا هل الجرحي يهدون يهدون جفاني وقاموا بحيلي علي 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 يا ابويا. يهدون يهدون. ارد اسالكم خدمة الحسين، ارد اسالكم الحرمة تنوي اخوتها، الحرمة تنوني اخوتها يهدون بنصيحة بعد يا هلي يا ابويا.